السلام عليكم. وعليكم السلام، يا هلا بالمهلي، يا هلا بالمهلي. العفو، الاخ منين؟ من الكويت، الامارات؟ والله بالحقيقة من الامارات العربية المتحدة. العفو، والاخ من وين؟ انا اخوك دعبس من العراق. والله والنعم والتة نعم، والله انت مع قال الراس العراقيين. قول لي يا اخوي دعبس، حضرتك ايش تشتغل؟ انا حديقة. شنو؟ اقصد يعني كاسب خيري شري. العفو، والاخ ايش يشتغل بالامارات؟ والله بالحقيقة مشرف تربوي. ما شاء الله ما شاء الله. زين يا اخوي، احكي لي على الامارات، يقولون تشبه دبي. احنا يا طويل العمر الكهرباء ما ترمش عندنا ولا لحظة. والله يا اخوي احنا من الكهرباء ما ترمش عندنا ولا لحظة. انت شايف لك مي ترمش؟ اي كملي وجه الخير. وحنا يا طويل العمر بنينا اكبر برج بالعالم، برج خليفة. والله يا اخوي احنا من عندنا هواية ابراج، برج احمد المطيرشي وبرج قاسم طرزينه وبرج سرمج يويو، بس مو كل كبير، يعني بيه ست حلات. اي كمل يا وجه الخير. وحنا يا طويل العمر ما عندنا نسوان يشتغلن بشهايدهن. عفا عليك، احنا لا نسوان ولا زلم يشتغلون بشهايدهم. ما شاء الله ما شاء الله، ونعم التربية. العفو، ممكن سؤال بلا زحمة؟ تفضل يا اخوي. انت بالامارات ايش قد راتبك؟ والله يا اخوي يعطونا 6000 درهم الراتب الاسمي، 5000 درهم بدل خطورة، و4000 درهم بدل سكن، و2000 درهم بدل سياحة، نعم بدل سياحة وسفر، و1000 درهم بدل استجمام. ما شاء الله ما شاء الله، طقوق. وانت يا ابن العم ايش كثر راتبك بالعراق؟ اني ينطوني 400,000 دينار. وهذني ال 400,000 دينار بدل ايش؟ هذني بدل ما اقدي بالشارع.